بتعرفوا وين أنا؟ شموا ريحة عبق التاريخ، تفرجوا معي. خان الصابون، دقة قديمة. يا الله شو مشتاق حلب القديمة، خان النحاسين، دقة قديمة. شوفوا الفن، شوفوا الفن بالنحاسيات. رح اعملكم جولة على السريع. طبعا نحن هون جوات محلات النحاس، الشغلات هي كلها نحاسية. طلعوا ما احلاها وما اصغرها، القطع بتجنن بتجنن، لمعة نحاس فيها رائعة. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا كيلو النحاس هون السكب 80، يعني بتاخذوا القطعة بتزنوها مش قد تطلع بالكيلو. جد المكان روعة روعة. يا إلهي ما أحلاهم. شايفين هاي الدلة ما أكبرها؟ طبعا أطول مني أنا هون عشان تعرفوا الطول، بس هدول الليل النحاس. هاي تبعت السوس، بس طلعوا ما شاء الله ما أحلاها نحاس. هاي الصواني، هي طاسة الرعبة المكتوب عليها آيات قرآنية إذا كان حدا مرعوب. يا الله، قسما بجلالة الله ريحة الغار وصلاني لهون. ما بدي أحكي لكم على ريحة الغار، تفرجوا بي أنا صار. خان الصابون، دقة قديمة، تعالوا معي. كل دروب الحب توصل إلى حلب. أز الصابون بخان الصابون. خان الصابون دقة قديمة 1929. يا الله يا الله، ريحة الصابون يا جماعة، ريحة صابون الغار ترجعك لورا لورا كتير كتير. يا إلهي يا إلهي ريحة الصابون. يعني انتم مالكم متخيلين الإحساس اللي أنا حاسه هلأ. طبعا ما بيحلى النغم، ما بيحلى النغم إلا بصوت صباح فخري. يا إلهي يا إلهي، انتم فاهمين علي؟ يا إلهي على الشعور اللي حيسه أنا هلأ. طبعا هي الباكجات الموجودة عندهم، هي كل الباكجات، هذا كله فيه صابون. شايفين هاي الباكجات الموجودة؟ عن جد شيء حلو كتير كتير كتير. شوفوا لي هالجمال، دقة قديمة، صاحب أكبر قطعة صابون بالعالم، 1520، يعني طن ونص. هذا أكبر لوح صابون بالعالم. ما شاء الله ما شاء الله، عن جد شيء روعة روعة. هي كمان package تاني، هدية من ريحة حلب شام شريف، صابون خشب العود، صابون لافندر، صابون الفحم النشط والحبة السوداء. باكجات كتير حلوة. طبعا شوفوا لي هاي الشوفة، شوفوا لي هاي الغرفة الخاصة اللي عندهم. يا إلهي يا جماعة، مالكم متخيلين. جد جد عبق تاريخ. ريحة الغرفة بتجنن بتجنن ما شاء الله. هدول طاولات الزهر شايفينهم؟ يا إلهي شيء كتير كتير مرتب. هدول صمديات بنحطوا فيهم الخواتم وما خواتم وهالقصص. عن جد روعة روعة. أنا ريحة الصابون اخدي عقلي، اخدي عقلي رسمي. هدول عطورات شرقية، عود الفضة، عود الأبيض، بخالات دقة قديمة. بدنا نجرب العطر. يا إلهي يا إلهي. هذا صابون فندقي. يعني احنا كلنا نروح على الفنادق، بس تخيل تدخل على فندق ويكون حيطط لك صابون غار. قسما بجلالة الله أنا بتمناها. قطعة صغيرة. هذا البالون إذا بتتذكروه، يا إلهي. طبعا في منه حجر كبار. هون صابون لمنتجات طبية، صابون بالجليسرين. شوفوا، يعني بتكون قطعة هيك. شوفوا لي برش الغار، متخيلين معي؟ هذا قديم كتير كتير كتير. تنظيف سداج ما تنظيف سداج. انا هدول اكثر شيء اخذوا عقلي، هدول الباكجات، كل package احلى من الثاني. شوفوا هذا الارابيسك، عليه كل واحد المسمى تبعه، بدهن العود والعنبر والمسك بخلاصة الحبة السوداء. عن جد روعة روعة. شوف هالقطعة ما أحلاها، مسبحة بس بالصابون الغار. يا إلهي ما أحلاها، بتصير هدية رائعة. شوفوا هدول لما تساقط الشعر بخاصة السبع. هذا الصابون، هذا كله صابون علاجي. عن جد روعة روعة روعة. تفرجوا ما أحلاهم. طبعا في باكجات حبة وحدة، شايفينهم ما أحلاهم، هي حبة وحدة. في عندهم مجموعة مسك الطهارة الملكية كاملة. هاي الأسعار. قسما بالله مالي قلب أطلع من المحل، مالي قلب، لأني شيء رائع رائع. كتبوا لي بالتعليقات إذا بدكم نروح على محل تاني عشان نروح. سلام.